واي عمري مامي خالتي يقولون تشابهك. لا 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 الا البشي، لا تصيرين خالتي يقولون تشابهك وايد، انتي شنو تشوفين؟ لا هي احلى، حرام عليك. ليش خالتي انتي حلوة بعد؟ يوم واي لا لا ما تشابه حكي، لا لا تشوفون بنتي ويجي. يا مامي يا مامي يا مامي، واي واي واي. يلا بدو الضحكة. عمري قلبي كتكوت أنا حبيبي أنا حلوة أنا. يا مامي يا روح مامي حبيبي أنا، يلا بدو أنا. هلا هلا ومامي وش عني؟ شوف طالعني ما طالعك. طالعيني ها بابا طالعيني. ها بابا. شوف يبي يبي يبي. انا قلت شنو ناقص يا بولي؟ سميتك خالتي. هذا مو منسف فيش. الله. ها خلود ندق على الونش؟ ايش هالقذله؟ يا اخي وراثه القذله، حتى بنتي فيها قذله كذي. قولي لهم ما حد يبوس بابا غيري. ما فتيت النوم هذا cute. شنو هذا عمري والله عمري. الكل يكتب بالكومنتات تشابه خالتي وامين. لا تشابهك. لا وين تكفين علي؟ والله تشابهك. ماما خلودي حياتي ماما خلود. استخدمت لها كل الفلاتر. يما الضحكة الضحكة الضحكة. ماما حبيبي لوكي يا ماما. يما اسم الله اسم الله عليها الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Thank you.